مقام شعر. لكل مقامات الهوى ما يديرها، فيغنمها الرائي ويشقى ضريرها. يلملمنا هذا المساء بليله، وتطوى صدور حار فيها زفيرها. تسامت على الأيام حتى تغيرت، تعاقب فيها صحوها ومطيرها. تسير إلى تلك العقول غمامة لتسمو نفس حين يحيا ضميرها. فللشعر في كل النفوس مدينة، يحيط بها جند توارى أميرها. إذا ما تجلت للصباح تبسمت، وإن أليل الوالي يغني وزيرها. وللشعر وجه باسم ومجرح، ملوب بألوان الحنين سفيرها. يبيت كطفل حالم ومشرد، إذا ما غفت عين أفاض نميرها. وللشعر معنى في الأنوثة حاضر، له من مقامات الجمال وفيرها. أعيش بها قيسا ولست بقيسها، ولكن بيوت الشعر ليلى تثيرها. مصون عن النجوى رصين مهفهف، سرى بمغارات الصعاب خبيرها. وللشعر هذا الليل والليل موحش، إذا ما دعا الداعي فإني أجيرها. ضربت لها في الكالحات قبابها، ومدت على تلك البطاح وثيرها. فأسند باعي كي تبيت قريرة، أصد هبوبا ما بدا لي صريرها. أقرت لها فكري وطرفي وراحتي، وأرخي زماما إن أمال بعيرها. وتطوي سنينا مثل طي كتابها، فمهما سلبناها سيبقى عبيرها. وسنتها في الكون تبدو جلية، إذا أقبلت شمس أفل منيرها. وفي الشعر زانت في الحجاز مزينة، ينافح فيها شيخها وطريرها. تشير تميم بالفرزدق عن رضا، وإن تكن الأخرى يقوم جريرها. وألهى على مر الزمان ربيعة، فغنى بها عمرو وأجهش زيرها. عروس لها عشرون قرنا ونيف، يمشطها فوق السحاب أثيرها. لها قطرات الغيثين هي أقبلت، وفاء ربيع العمر إذ فا غديرها. نسر ونرضى إن أتت بعد نكبة، ويدهشنا في كل ثوب حريرها. ألم تر أن الله أخرج يوسفا عزيزا لمصر حين أظلم بيرها. وجاءت إليه والهوى يتبع الهوى، فغنت له الدنيا وغنى مسيرها. سريع بها هذا التحول، بينما يغير على تلك الجبال غريرها. إذا ما الفتى أمسى صغيرا مدحرجا، على رجله أحلامه ويعيرها. وقد كان يعزى عن مجالس قومه، فليس عليه حلوها ومريرها. فيغدو أسيفا باكيا صغر سنه، فليت بلانا ما سيشكو صغيرها. تدور به تلك المجالس غفلة، فيضحى على بؤس إذا هو كبيرها. تصرمت الأيام حتى تكلمت، فلم يدر أصحاب النهى ما يضيرها. تعامت كأمواج البحار إذا اعتلت، وغنى لها عن كل صوت هديرها. لقد أفلس الوجهان من راحة، إذا يلوم قتيل الناعسات أسيرها. فما هو بالأشقى الذي جف طرفه، وما هو بالرائي على ما يديرها.